غير بعدا واحد الحاجة وحدة قالتها الحكومة، لو كان كان زعما شي منطق كان خصنا نوقفو هاذ البلاد حتى تطيح هاذ الحكومة. هاذ الحكومة كتقول بأنها يعني نقصات من الضرائب على الخمور لأن الاستهلاك نقص، وبغات هاذ الحكومة هاذي تنقص على الخمور الضرائب باش الشركات ديال الخمور تحسن المداخيل ديالها وما يبقاوش الناس يمشيو يشربوا ماحيا. دخلت عليكم بالله إلا ما جاوبوني واش باقي شي حياء في هذا الكون، في هذا البلد، بلد إسلامي بحال المغرب، الملك ديالو أمير المؤمنين، الناس ديالو نهار الجمعة اللي كنشوف أنا كل شي تيمشي يصلي إلا قليل، فهمتيني ولا لا؟ كيقول هذا الكلام، كتشربوا شربوا، ولكن داك الشيء كيخصو يبقى دائما مستور، ماشي شي حاجة اللي الحكومة تقول هذا الكلام مكتوب، ياك مكتوب أسيدي؟ الأغلبية. مكتوب. مصرح به. لا الحكومة أو الأغلبية ولا بحال بحال. فكيف يعقل هذا الكلام؟ شو وقع في العالم؟